صاحب يقول لي حركة اقول له مراحب، امسك سلاحي واطلع ساحب وبقى في سندالي. صاحبة طفش اللي اصلي وما تشرفش، يجرح عليك لو شافوا الفرش عايزين يضربوا. مش سالك كالح انت يا صاحبي بتاع مصالح، وافتكرت بيك انا فالح ايوه استغرب. جه وقت الشتا مفيش يا ناس جنبي ولا جيت، وانا اللي ادوني بس